تبادل المعلومات التقنية. المرجو منكم تفعيل الجرس من أجل التوصل بكل ما هو جديد، والضغط على الزر الأحمر المشير إلى الإعجاب، وذلك قصد تشجيعنا على مواصلة المسير. تطلعاتنا إلى مستقبل مشرق وأفضل. كما يرجى منكم اشتراك فيديوهاتنا لتعم الفائدة الجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عفوا، أهلا وسهلا بكم في كل مكان أينما كنتم وحيثما تواجدتم، إخواني وأخواتي في تبادل المعلومات التقنية. أهلا وسهلا بكم، أتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم يونس بروين تيحييكم من مدينة سلا بالمغرب. يتمنى إن شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير بدون استثناء. اليوم جيناكم في واحد الشرح سريع هو مهم بالنسبة للناس اللي كيقراو، طلبة وطالبات، خاص بالنسبة للمكفوفين وضعاف البصر، خاص بالنسبة للمبصرين كبار وصغار. هو تطبيق محتاجه الكل، ما فيها بس نستغلوا الفترة اللي فيها هو مجانية. على ما كنعتقد من الممكن انه يقدر يولي مدفوع مع الوقت، يعني بحكم انه تطبيق رائع وكيقوم يعني بخدمات رائعة. فهو تطبيق زوين ومازال في الفترة ديالو تجريبية وغادي وكيتقدم الحمد لله. التطبيق موفر على الايفون وموفر حتى على الاندرويد. بالنسبة كنظن باللي الايفون فيه خدمات مدفوعة وحتى التطبيق يمكن مدفوع، دونك في الاندرويد موفر الحمد لله هاد الساعة، ولكن كنظن باللي غيولي مدفوع. هاد التطبيق كنصوروا به الكتوبة، يعني نصوروا به كتاب ورقة نقراوها، نصوروا به ورقة نقدية نعرفوها. هاد التطبيق كنسكانيو به الصورة نعرفوا محتواها والوصف نتاعها وشنو مكتوب فيها. هاد التطبيق نصوروا به وجهنا يتعرف لنا عليه، يعني مجموعة نتاع الشروحات درناها على هاد التطبيق. غادي نحاول انني باش نوفر لكم الروابط نتاع الشروحات اللي درناها من قبل في الوصف نتاع هذا الفيديو. كذلك كنشكر خويا عبد القادر اللي نبهني لهذه المساله، انا وهي مساله قراءه الملفات البي دي اف. كيقراهم بواحد الشكل رائع صراحه بدون معاناه. يمكن لك تحكم في الصفحات وتقرا حتى 120 صفحه بكل سهوله بلا ما تعيا. بسم الله نمشيو مباشره للشرح. شؤوننا، فسبحانك أطف بنا من كل حوادث عفوا، فيسبوك. هذا واحد الاشعار كان جاني. اذا نمشيو ندخلو مفيشتي. بسم الله نمشيو نشوفو اول مفيشتي. ملف بي دي اف. بارتاجي بوتون. نكليكو على اول ملف بي دي اف نحيدو من هنا. دوكيومون فن أن تكون دايم على صواب. بي دي اف 1.2 دوكيومون فن أن تكون دايم على صواب. بي دي اف ان تكون 1.2. نكليكو عليه بدو بالكليك والثانيه طويله ونحاولوا نحددوا هذا الملف هذا. سيليكسيوني اي 1. بارتاجي ولا بوتون. مشاركه ونمشيو نقلبوا على ان فيزيون. مي فيشتي. اذا بسم الله Partage de liens, WhatsApp, En vision. WhatsApp, en vision AI. كيف ما شفتوا. اذا لاحظوا معايا مزيان، ركزوا مزيان وشاهدوا معايا مشاهدي الكرام. En vision AI. Revenir en haut de la page. اذا فتح لنا الصفحه. بالنسبه للمبصرين هما كيشوفوا. غادي نمشي انا بالنسبه لي انا مكفوف، غادي نمشي من اليسار لليمين. En vision AI. عنوان. منشور التضيفات. قرا لي العنوان. اذا هنا غيقرا لي العنوان ومؤلف هذا الكتاب فين تكون المهم جميع التفاصيل. منشورات الاختلاف.
هنا منشورات الاختلاف. DIFAF Publishing. اها Édition L. Iktilov. هاد العناوين كلها 275 2014. وترجو عرفا أن تكون دائما على صواب. ترجمة مراجعة وتقديم دال. إذن حسان الباهي. صفحة طويلة، أنا غادي نحط صبعي لتحت فوق لهم على اليمين. Exporter le texte. بوتون. كاينه اكسبورتي لو تيكس. هاد اكسبورتي لو تيكس ما نكليكيش عليها. شنو كتعني؟ كتعني الا بغيت نهز هاد الصفحه كامله ونصيفطها بشكل مفتوح للشخص يقراها، يعني الصفحه الاولى. جوي بوتون. هنا كيعطيك جوي الا بغيتي تقرا هاد الصفحه الاولى. نكليكيو على جوي نشوفو. بوز. منشور التضيفاف. منشورات الاختلاف. DIFAF Publishing. Édition L. Iktilov. 275 2014. وأرتور شوبنهاول فن أن تكون دائما على صواب. ترجمة مراجعة وتقديم دال. حسان الباهي. دال. البداية نتاع الصفحة. رضوان العصبة. مسائل فلسفية. فن أن تكون دائما على صواب. أن تكون دائما على صواب. هذا كله أو الجدل المرائي. أغوباس كتاب سولينيان. أرتور شوبنهاول. ترجمة دال. إلا جاتني هاد الصفحة كبيرة رضوان العصبة. نوقفها. جوي. نكليكي على هاد بوست، يعني هي جوي. ها هي جوي بوتون. حدا جوي على اليسار كاين نيكست باج بوتون. نيكست باج يعني الصفحة التالية. 212. 212. بريفيو باج بريفيو باج يعني الصفحة يعني الصفحة يعني السابقة، يعني البريسيدون. 200. نيكست باج. نكليكي على نيكست باج نكليكي عليها ونكليكي. لوندين باج. barre de progression. Next page. Loading page. Revenir en haut de la page. Bouton. Exporter le texte. Jouer. Bouton. Next page. Bouton. Jouer. Bouton. Next page نكليكي على جوي نشوف. Pause. فن. إن تكون دائما على صواب. أو الجدل الموالي. Twitter. @كتاب سولينيان. إذا نكليكي على بوز. دونك مثلا انا كليكيت على هاد الجوي وبدا كيقرا وبغيت نتنقل، يعني بلا ما نقدر ندير بوز ندير بوز يبدا يقرا. تويتر كتاب سولينيان. هو دابا راه تيقرا. نقدر نمشي من اليمين لليسار. الطبعة الأولى. نيكست باج. نيكست باج نكليكي عليها. المحتويات مباشرة غينقل مقدمة المترجم. نكليكي عاوتاني على نيكست باج. المحتويات هو باقي تيقرا. مقدمة المترجم. دردها. راه باقي تيقرا، باقي ما كليكيتش. طبيعي. ها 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 ها. الحيل 9. طرح الأسئلة بترتيب مخالف. نيكست باج عاوتاني نكليكي عليها. الحيل 34. زيادة الضغط. الحيل 35. الحيل 34. زيادة الضغط. الحيل 35. المصالح أقوى من العقل. الحيل 7. خط مائل إلى الخلف 102. نمشي. بريفيو باج بوتون. بريفيو باج وكاينه تويتر @كتاب سولينيان. تويتر بريفيو باج بوتون. 802. نيكست باج. نيكست باج نمشي نكليكي عليها. تقديم. يلاحظ الناظر إلى عالم اليوم أن التواصل أضحى سمته ووصفه وأن الإقناع مراده. تقديم. يلاحظ الناظر إلى عالم اليوم أن التواصل أضحى سمته. علينا فمن تلفظ بلفظ فعليه تحديد علمها وعمل ما نجح في وضع معينا كرادة ومثل. أما شوبنهاول المنطق المنظر للخطاب ينهى. Loading page. Barre de progression. Next page. Bouton. Loading page. Barre de progression.
revenir en haut de exporter le texte, pause, هنا bouton, كيعطيني بوز نوقف القراءة. كرادة ومثل أما شوب هاول jouer, فوالا exporter le texte, jouer, وقفت exporter الكتاب. le texte, هنا اكسبورتي لو bouton, تكست. الا كليكيت عليها هاد الصفحة اللي واقف فيها دابا انا غنكسبورتيها لشي حد. دونك نكليك عليها. alert, the document is not completely been processed. Your export might be a missing page if you choose to continue. Cancel, bouton, عطيني كونسيل او كونتيني. دونك الا درت كونتيني غنصيفط هاد الدوكيمون لشي حد. continue, كونتيني نمشيو نجربو نصيفطوه مثلا En vision لبحر AI. المعارف ولا شي صفحة. نشوف لما غنصيفطو. WhatsApp via WhatsApp, دار المحب, دار المحبة. WhatsApp, رائع, WhatsApp, تبادل تبادل المعلومات ميسنجر, الشخصية. ملك, WhatsApp, واتساب نكليكي هنا في واتساب. وفي الختام حسان الباهيج Twitter, Twitter, كتاب souligné N. اذا نتسنى حتى يتحل لي الواتساب. نتسنى. Preview, 15, next page, loading page, jouer, exporter le, jouer, exporter le, باش يحل لي الواتساب ما عرفتش the علاش. document est not, cancel, نديرو continue, كونتيني ونصيفطوه مثلا En لدار vision AI. المحبة. مثلا صيفطوه لدار المحبة مثلا. export, WhatsApp, رائع, WhatsApp, دار ها هو دار المحبة. نديرو joindre, bouton, envoyer, نديرو انفويي. تري بيان ها هو مشى الواتساب. دونك نقراوه في الواتساب. منشور التضيف في منشورات الاختلاف DIFAF Publishing Edition L, اختلاف, 275/2014 وأروتور جوب عرفا أن تكون دائما على صواب ترجمة مراجعة وتقديم دال هذه الصفحة الأولى يمكن حسان نفتحها قبيلة. الباهي. باش نقرا الصفحة الثانية اللي المفروض انها خصها تقرا دابا اللي صافت دابا. sélectionner, منشور التضيف في منشورات الكتاب الاختلاف كامل DIFAF Publishing Edition ولكن L, مشكل اختلاف, مختلف محلول. 205 تري بيان هذا هو الكتاب وهذا هو الشرح. sélectionner, emoji, bouton, عفوا سمحوا لي هذا واحد المجموعة ديال الأصدقاء ديالنا. دونك هذا هو الشرح. نتمنى إن شاء الله يكون فادكم ونتمنى تكونوا استفدتوا منه. في الفكرة سهلة وطولت الفيديو شوية ولكن كيستحق لأنني بغيت نعطيكم داكشي مفصل ومدرج بطبيعة الحال. فتحياتي لكم وتقبلوا تحية سيم دمدواني، أحمد خلوق وعبد ربي يونس بروين على الفيسبوك واتساب ويوتيوب. في الفيسبوك في الصفحة والمجموعة، واليوتيوب في القناة والمجموعة على الواتساب، والموقع ديال يونس بلوغسبوت.com. تحياتي احتراماتي الجميع، مع السلامة.